مين هنا بيحب الليفت بتاع البيت؟ بيستنى الشتا عشان يعمل الليفت بتاع البيت. انا واحده من الناس اللي بحب الليفت بتاع البيت. الليفت بتاع البيت بيبقى ليه طعم جميل، هو موجود طول السنه، يعني موجود طول السنه عند بتوع الترشي، بس سبحان الله مش زي بتاع البيت. بتاع البيت كده ليه طعم خاص وليه مذاق خاص، ولما تعمليه في البيت بيبقى احلى من بتاع بره، مش عارفه ليه. المهم انا جبت هنا بقى جبت هنا اللفت اللي هعمله، وغسلته غسله متينه كده وطلعته من الطينه وظبطته، وبدات اقطعه. انا هنا بقطعه بقى تخين. بقطعه تخين ليه؟ عشان ما يطراش في الميه، لو قطعناه رفيع ممكن يطرى في الميه. وكمان الحاجه اللي بتخلي اللفت ما يبقاش طري ويفضل مقرمش لحد اخر واحده، المعلقه السكر اللي بتحطيها في الخلطه. انا وانا بعمل الميه بتاعه اللفت بحط فيها معلقه سكر، بتفرق كتير، خلي بالكم. هنا قطعته هو تخين كله، واللفت مسكر. اللفت بتاع الشتا سبحان الله تحسي ان هو مسكر كده، حتى انا بصي كلته عشان اشوفه مسكر، لا لقيته مسكر فعلا. فالمهم ومفيد جدا جدا. هنا بقى انا خلصت اللفت كله، حطيته في طبق كبير، رحت جايبه ملح. بتحطي ملح بقى بالبركه يعني كده، وتقلبيه بقى كله في الطبق في بعضه كده. وبتعملي ايه بقى؟ بنغطيه ونسيبه. لو انا عاملاه بالليل نسيبه للصبح، لو انا عاملاه بالصبح سيبيه مثلا 4 ساعات. ليه بقى بنسيبه في ميه كده ونحط له ملح ونسيبه في ميه 4 ساعات، او مثلا ممكن طول الليل؟ علشان ينزل الميه اللي فيه. احنا مش عايزين الميه اللي فيه دي، الميه اللي فيه دي عايزين نكبها. فهو بقى تجيبيه تلاقيه منزل ميه كتيره كده، هتصفيه طبعا، مش هتحطيه بالميه ديت. هنا انا جبت بقى اعمل الخلطه بتاعته. انا بقى قطعت البنجر قطع صغيره، وحطيت عليها 6 معالق ملح ومعلقه سكر، وحطيت عليها حته هريسه وضربتها في الخلاط، وزودت عليها ميه طبعا. اهو بص الميه اللي طالعه منه ميه كتير. صفيتها خالص ورحت حطها بقى هنا في البرطمان. حطيته كله. كنت عملت بقى الخلطه اللي قلت لكم عليها دي. حطي معلقه سكر في الخلطه، هتديله قرمشه كده حلوه. والملح وواحده هريسه، يعني حته هريسه، و6 معالق ملح. وقلبي بقى وحطي الخلطه، بصي كلها حمرا ازاي، عشان ضربناها في الخلاط، ما حطيناش البنجر كده سليم. وكمان كنت غاليه له ميه، يعني الميه اللي بحطه فيها انا غالياها مثلا من بدري وسايباها تبرد، يعني فتره كده او بارده كده، بس المهم تكون غلت الاول.